تقعدي داني ليا قهوة عربي على الجيل متاع الكرفيتيرة، ما تعمرش ليا قبي. ولا ما تعرفيش انتوما بناوي تونس ما تعرفوا كان اللبة. وتحبش نخلة الراس الناج نجيب ليك اكسبريس double ciré معاها زوز سواقير légères، فمش ما يتعامل راسك. احنا لبو لبو بناوي تونس. سارة احترم خالتك. اياه ميلا تخيل بنتي ما تعرفش الطيب، بنتي من الملح لحلو. ميلا كيدتها جرت قهوة. بصحتك بصحتك يا دوج تفلمي قدام اختك، normal يصير على الرجال يصير. نقول لك كيفاش تفني مع قاعدة. هاي ورينا اش باش تعمل. بنتي انا حاذقة تصنف من مالح للحلو. سرورة. اما حضرتي بنتي القهوة. ربي انا ما فهمتش حاجة، طول عمرك يجيو الضياف طيب لهم انت القهوة، اليوم ظهر لك باش ندخل طيب هنا. نحب نقرا، نحب نوريها لي بنتي مرتوبه ومكديه. انت ما تعرفهاش خالتك هذيك، كان جات عندك اخت راك تفهم. ما بربي عندي سؤال طول عمري نحب نساله لك، اما انا puisque نقدرك وين نخاف لا تصير مشاكل وتبدا هكا وانت لا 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 ما يسالش، تعرفك حشامه ما اسال ما يسالش. كيفاش منعت العائلة الكريمة؟ تو واحد كي يشوف توتو ويشوف حليمة والوشقه اللي جاتنا اليوم، تسمى انت روابرك par rapport لهم هما. فكيتش من البلاده توا، خالتك عندها ساعتين تستنى في القهوة. باهي بالسياسة بالسياسة ما تبلبزش. باهي. هاي هاي طيب هاي في جرتي ياك. لا لا برا انا ما نحبش نركش بحذاها. عليه تقول حقرتني. فك عليا. عايش بنتي ساره وعيطنا لخالك باش يجي باش نعملوا مجلس عائلي ونتناقشوا. وشوكم مجلس الامن الدولي ولا مجلس تاسيسي؟ يا ما خطاني بربي والله جنبي لتو يوجع مكاينين الحرش تاع اختك. ربي يهديك يا بنيتي ربي يهديك. راني طالعه نرقد انا. بسم الله الرحمن الرحيم. زعقتها بكل وكأن شيئا لم يكن وبراءة الأطفال في عينيها. بنينة بالله. أما شوف لا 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 قلت لك لا وألف لا. نسكت بحذايا وليد هذاك مجرم مجرم en plus عتبة. يا وخي مكحل قلبك لتوا شادد عليه البغيضة، وقتها مازال صغير ما يدري على الدنيا خلاص. ايوه توامي مولدي وقتها راهو صغير ما يفهمش في السياسة وفي الاشتراكية. وش هي الاشتراكية؟ حاجة قوية لا تفهمها لا انت لا هي. ماني توهامي يهديك عايش خويا عايش خويا يا اخي. انت وقتها ثم واحد بعقله يقرا كتب هكاك قبل الثورة. يهوش مسوا فيهم لا وزيد ماشي ناصب بيهم باب سيدي عبد السلام. شدوا البوليسيه قال ما هو توهامي تهمه توهامي تهمني. يا وخي والله حب يسلكها لك، قال خالي حد روحه صحيح ما عاجبه شي في البلاد لم كنت ديما راقد. اي على ذيك لفقوها لي زوز تهم. التهمة الاولى ما عجبو شيء في البلاد وضد النظام، التهمة الثانية راقد عدوها لي خليه نايمة. لا لا يستحيل يستحيل. يا تهامي يهديك سكنوا بحذاك عايش خويا، ما تو مديده ويخرج يكلي على روحه كي يلقى خدمة. يا سيدي سكنوا انت بحذاك. قلت لها وخي قلت لها 2000 مرة. عاي كي شو الدار واسعة وكبيرة، زوزو بيوت نوم وزوزو بيوت فطور، مستفة تستيف بالماعين والرواجين والفريجيدينات. شو وين تشيع عينك تلقى البلازماوات. واش بها سكتت هذي؟ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد سكتت. الله رب الفلق شر ما خلق مش اوه توهامي داري باش تخلى يا وخي يهديك اقبل يفرحك يا توهامي يفرحك. لا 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 هكا ترضاها احنا زوز ولاية يسكن بحذانا عازب يسقف بابه بعصره، اش يقولوا علينا الناس؟ يا سيدي اعتبروني وليه وما سكنوش معايا. خويا راهو منشار بتاع ماكله وزيد ديما يكحف. وهامي عايش خويا يهديك، انا باش نوكل واحد ولا نوكل اثنين؟ مليانة اللي باش نصرف يا تهامي، مديدة وتتعدى عايش خويا مديدة وتتعدى. وقداش المديده؟ ديما وش هير شهري عيب والعويمي.